السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصحابي البدري الذي سأبدأ بالحديث عنه اليوم هو يزيد بن رقيش. الذي كان من بني أسد بن خزيمة إحدى قبائل قريش، وكان من حلفاء يزيد بن عبد شمس، وقيل اسمه أربد، ولكن هذا ليس صحيحا. اسم أبيه رقيش بن رئاب، ويكنى أبا خالد. شهد يزيد بدرا وأحدا والخندق والمشاهد كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقتل يزيد يوم بدر عمرو بن سفيان من قبيلة طي. كان اسم أخي يزيد سعيد بن رقيش، الذي هاجر من مكة إلى المدينة مع أهله، وكان من أوائل المهاجرين. وكان اسم أحد أخوي يزيد عبد الرحمن بن رقيش، الذي شهد معركة أحد. واسم أخته آمنة بنت رقيش، التي آمنت في مكة في أوائل الأيام، وهاجرت إلى المدينة مع أهل بيتها. قتل يزيد يوم اليمامة شهيدا سنة 12 من الهجرة. وفيما يلي بعض تفاصيل هذه المعركة، وقد ذكرتها بإيجاز من قبل أيضا. كانت وقعة اليمامة في ربيعة الأول سنة 12 في خلافة أبي بكر الصديق رضي الله عنه. ويقول بعض المؤرخين أنها كانت في السنة 11، وقد نشبت هذه الوقعة في اليمامة ضد مسيلم الكذاب. وقد أرسل أبو بكر رضي الله عنه عكرمة بن أبي جهل في عسكر إلى مسيلمة، وأتبعه شرحبيل بن حسنة، فعجل عكرمة ليذهب بصوتها فوقعهم فنكبوه. وأقام شرحبيل بالطريق حين أدركه الخبر، وكتب عكرمة إلى أبي بكر بالخبر. فكتب إليه أبو بكر رضي الله عنه: لا أرينك ولا تراني،
لا ترجعن إلى المدينة فتوهن الناس. قاتل أهل عمان ومهرة، ثم تسير أنت وجندك وقاتل المتمردين باليمن وحضرموت. فكتب أبو بكر رضي الله عنه إلى شرحبيل بالمقام إلى أن يأتي خالد، أي قد أرسل أبو بكر رضي الله عنه خالدا لمواجهة مسيلمة الكذاب. وأوعب معه المهاجرين والأنصار. وعلى الأنصار ثابت بن قيس بن شماس، وعلى المهاجرين أبو حذيفة وزيد بن الخطاب. عجل شرحبيل بن حسنة وبادر خالدا بقتال مسيلمة، فنكب فلامه خالد، وأمد أبو بكر خالدا بسليط ليكون ردءا له لئلا يؤتى من خلفه. وكان أبو بكر يقول: لا أستعمل أهل بدر، أدعهم حتى يلقوا الله بصالح أعمالهم، فإن الله يدفع بهم وبالصالحين أكثر مما ينتصر بهم. وكان عمر رضي الله عنه يرى استعمالهم على الجند وغيره. كان عدد المسلمين 13,000 نفرا، وقيل أن قوام جيش مسيلمة 40,000. ومع مسيلمة نهار الرجال بن عنفوة، وكان قد هاجر إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقرأ القرآن الكريم وفقه في الدين، وبعثه صلى الله عليه وسلم معلما لأهل اليمامة وليشغب على مسيلمة، ولكنه ارتد هنالك. وشهد أنه سمع محمدا صلى الله عليه وسلم يقول: إن مسيلمة قد أشرك معه في النبوة. أقول: هذه بطبيعة الحال شهادة زور. عندما يرتد الناس سواء اليوم أو في غابر الأزمان يقولون مثل هذا الكلام ويلصقون التهم وينسبون كلاما خاطئا. باختصار، كان تأثير ارتداد هذا الشخص على قبيلة مسيلمة أي بني حنيفة أكثر بكثير من ادعاء مسيلمة، لأنه كان مرسلا ليقوم بالتربية، لذا كان الناس متأثرين به. على أي حال، عندما قال هذا الكلام بدأ الناس يتأثرون بأقواله أكثر من ادعاء مسيلمة النبوة. تتابع الرواية أنه عندما سمع الناس منه هذا الكلام صدقوه واستجابوا له، وأمروه بمكاتبة النبي صلى الله عليه وسلم، ووعدوه إن هو لم يقبل أن يعينوه عليه. باختصار، كان تمردهم هذا السبب الحقيقي للحرب. ولما بلغ مسيلمة دنو خالد ضرب عسكره بعقرباء، وخرج إليه الناس، وخرج مجاعة بن مرارة، فأخذه المسلمون وأصحابه فقتلهم خالد واستبقاه لشرفه في بني حنيفة. أي لم يقتلوا زعيمهم بل اتخذوه أسيرا.
فقال شرحبيل بن مسيلمة: يا بني حنيفة، قاتلوا فإن اليوم يوم الغيرة، فإن انهزمتم تستردف النساء سبيات وينكحن غير خطيبات، فقاتلوا عن أحسابكم وامنعوا نساءكم. فاقتتلوا بعقباء، وكانت راية المهاجرين مع سالم مولى أبي حذيفة، وكانت قبله مع عبد الله بن حفص بن غانم فقتل، وكانت راية الأنصار مع ثابت بن قيس بن شماس. واشتد القتال ولم يلقى المسلمون حربا مثلها قط، وانهزم المسلمون، وخلص بنو حنيفة لتحرير مجاعة الذي أسره خالد، فقصدوا خيمة خالد، وكانت امرأة خالد في الخيمة فأرادوا قتلها، فنهاهم مجاعة عن قتلها وقال: أنا لها جار فاتركوها. وقال لهم: عليكم بالرجال، فقطعوا الفسطاط وانصرفوا. واشتد القتال وتذامرت بنو حنيفة وقاتلت قتالا شديدا، وكانت الحرب يومئذ تارة للمسلمين وتارة للكافرين. وقتل سالم وأبو حذيفة وزيد بن الخطاب وغيرهم من كبار الصحابة. فلما رأى خالد ما الناس فيه قال: امتازوا أيها الناس لنعلم بلاء كل حي ولنعلم من أين نؤتى. فلما امتازوا قال بعضهم لبعض: اليوم يستحى من الفرار، فما رئيس يوم كان أعظم نكاية من ذلك اليوم. وثبت مسيلمة فدارت رحاهم عليه، فعرف خالد أنها لا تركض إلا بقتل مسيلمة، ثم برز خالد ودعا إلى البراز ونادى بشعارهم، وكان شعارهم يا محمداه، فلم يبرز إليه أحد إلا قتله. ودارت رحى المسلمين، ودعا خالد مسيلمة، فأعرض بوجهه مرة، وركبه خالد وأرهقه، فأدبر وزال أصحابه، واضطر هو وأصحابه للملاذ بالحديقة، فدخلوها وأغلقوا عليهم بابها، فحاصرها المسلمون. قال البراء: يا معشر المسلمين، ألقوني عليهم في الحديقة. فقالوا: لا نفعل. فقال: والله لتطرحنني عليهم بها. فاحتمل حتى أشرف على الجدار فاقتحمها عليهم، وقاتل على الباب وفتحه للمسلمين، ودخلوها عليهم فاقتتلوا أشد القتال، وقتل وحشي مسيلمة، علما أن وحشيا هو الرجل نفسه الذي قتل حمزة رضي الله عنه عم النبي صلى الله عليه وسلم. فقد ورد في رواية أنه قد اشترك في قتل مسيلمة وحشي ورجل من الأنصار، أما وحشي فدفع عليه حربته وضربه الأنصاري بسيفه. فلما هاجمه كلاهما معا، لذا كان وحشي يقول فيما بعد بأن الله وحده أعلم أي منا قتله بالفعل. قال ابن عمر: فصرخ رجل
قتله العبد الأسود، لذا من المرجح أن يكون وحشي هو الذي قتل مسيلمة. طلب خالد من مجاعة أن يبحث عن جثة مسيلمة، فقال له مجاعة ما معناه؟ إن الذين خرجوا لمواجهة المسلمين كانوا متسرعين وأغرارا، أما الحصون فكلها مليئة بالجنود المتمرسين، فهلم إلى الصلح على ما ورائي. أما إذا دارت الحرب الآن فسيتضرر المسلمون أكثر. هذه كانت خدعته. فصالحه خالد على كل شيء دون نفوس، أي سيطلق سراحهم ولن يؤخذوا أسرى، وما دون ذلك فسوف يقبضه المسلمون. فقال له مجاعة، وكان رجلا ذكيا: أنطلق إليهم فأشاورهم ثم أرجع إليك. كان مسيلمة قد قتل وكسرت شوكتهم، لكن دهاء مجاعة أفاد أولئك الكفار، فدخل مجاعة الحصون وليس فيها إلا النساء والصبيان ومشيخة فانية ورجال ضعفاء، فظاهر الحديد على النساء وأمرهن أن ينشرن شعورهن وأن يشرفن على رؤوس الحصون حتى يرجع إليهن. ثم رجع فأتى خالدا فقال: قد أبوا أن يجيزوا ما صنعت، أي احتلال المسلمين كل شيء دون النفوس، وقد أشرف لك بعضهم نقصا على وهم مني براء. فنظر خالد إلى رؤوس الحصون وقد اسودت، حيث كانت تقف بها أولئك النسوان لابسات الحديد بحسب مكره، وقد نهكت المسلمين الحرب وطال اللقاء، وأحبوا أن يرجعوا على الظفر. فصالحه خالد على الذهب والفضة والسلاح ونصف السبي، وقيل ربعه. قد استشهد من المهاجرين والأنصار من أهل المدينة يومئذ 360، ومن المهاجرين من غير أهل المدينة 300، وقتل من بني حنيفة في الفضاء بعقرباء 7000، وفي الحديقة 7000، وفي الطلب نحو منها. قال سيدنا عمر لعبد الله بن عمر حين رجع الجيش: ألا هلكت قبل زيد؟ هلك زيد وأنت حي؟ ألا واريت وجهك عني؟ فقال: سأل الله الشهادة فأعطيها، وجهدت أن تساق إلي فلم أعطها. باختصار، حين استشهد في هذه الحرب عدد كبير من الصحابة، أمر سيدنا أبو بكر بتدوين القرآن الكريم حتى لا يضيع، وهذه هي تفاصيل حرب اليمامة. الصحابي الذي سأذكره الآن هو عبد الله بن مخرمة، ويكنى أبا محمد. وكان من قبيلة بني عامر بن لؤي، ويقال له عبد الله الأكبر أيضا، وهو من السابقين إلى الإسلام. اسم والده مخرمة بن عبد العزى، وأمه بهنانة بنت صفوان. ونجد ذكر أحد أولاده مساحق من بطن زوجته زينب بنت سراقة. كان حضرة عبد الله من أوائل المسلمين، وقام بهجرتين، الأولى إلى الحبشة والثانية إلى المدينة. وذكره ابن إسحاق مع الذين هاجروا إلى الحبشة مع حضرة جعفر. لقد ذكر يونس بن بكير وسلمة والبكائي قول ابن إسحاق
الذي ذكر فيه أن حضرة عبد الله بن مخرمة هاجر إلى الحبشة. وحين هاجر حضرة عبد الله بن مخرمة إلى المدينة أقام في بيت حضرة كلثوم بن الهدم، وآخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين حضرة فروة بن عمرو الأنصاري. شهد حضرة عبد الله بن مخرمة بدرا وسائر الغزوات. حين شارك في بدر كان عمره 30 سنة. وحين استشهد في اليمامة في عهد سيدنا أبي بكر رضي الله عنه كان عمره 41 سنة. وكان شوقه في الشهادة قد بلغ منتهاه، فكان يدعو الله تعالى ألا يتوفاه حتى يتلقى الجحا في كل مفصل لجسمه في سبيل الله. ففي يوم اليمامة أصيب بجروح في المفاصل مما أدى إلى شهادته. كان حضرة عبد الله بن مخرمة كثير العبادة حتى في الشباب. يقول حضرة عبد الله بن عمر: إني وحضرة سالم مولى حضرة أبي حذيفة وحضرة عبد الله بن مخرمة كنا معا عام حرب اليمامة، فكنا نرعى الغنم ونحرس أموال الجيش بتناوب. وفي اليوم الذي بدأ فيه القتال كان دوري لرعي الغنم، وحين عدت بعد رعي الغنم وجدت عبد الله بن مخرمة جريحا في ميدان الحرب، فمكثت عنده فسألني: يا عبد الله بن عمر، هل أفطر الصائم؟ وكان الليل قد حل، فقلت له: نعم. فطلب مني ماء ليفطر، إذ كان صائما حتى في الحرب، فانطلقت من عنده لجلب الماء، وحين عدت إليه كان قد توفي. الصحابي التالي الذي أذكره الآن هو حضرة عمرو بن معبد، ويقال له عمير بن معبد أيضا، وكان اسم والده معبد بن الأزعر، وكان من بني ضبيعة من قبيلة أوس الأنصارية. شهد بدرا وأحدا والخندق والمشاهد كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو أحد 100 الصابرة الذين كفلهم الله يوم حنين. يقول عبد الله بن عمرو رضي الله عنه: يوم حنين تولى فريقان من المسلمين، ولم يبقى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 100 رجل، وهناك اختلاف في الذين ثبتوا مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم حنين، وكان عددهم عند البعض 80 رجلا، وبعضهم يقولون أقل من 100، وبعضهم يقولون 100، لكنهم في كل حال كانوا قلة. الصحابي الذي أذكره الآن اسمه حضرة النعمان بن مالك، ويقال له حضرة النعمان بن قوقل أيضا. ذكر الإمام البخاري اسمه ابن قوقل. يقول العلامة بدر الدين العيني في شرحه للبخاري: إن الاسم الكامل لابن قوقل النعمان بن مالك بن ثعلبة بن أصرم، وكان لقب ثعلبة أو أصرم قوقلا، وكان النعمان ينسب إلى جده، لذا كان يقال له النعمان بن قوقل.
وكان في مشيه عرجة. كان اسم والد النعمان مالك بن ثعلبة، واسم والدته عمرة بنت زياد، وكانت أخت مجزر بن زياد، وكان ينتمي إلى بني غنم من قبيلة الخزرج الأنصارية، وكانت قبيلته مشهورة باسم بني قوقل. وعند ابن هشام كان حضرة النعمان بن مالك مشهورا باسم نعمان القوقل. وذكر ابن هشام اسم قبيلة بني دعد أيضا. لماذا كان يسمى قوقلا؟ فقد بينت ذلك في إحدى الخطب في الماضي، أنه عندما كان أحد يسأل الجوار من أي زعيم في المدينة قال له: اصعد هذا الجبل حيثما تريد فأنت آمن، ولا تخف أي ضيق واشعر بسعة. والذين كانوا يقدمون هذا الأمن يسمون قواقلة. قال ابن هشام: وإنما قيل لهم القواقل لأنهم كانوا إذا استجار بهم الرجل دفعوا له سهما وقالوا له: قوقل به بيثرب حيث شئت. كان جد حضرة النعمان بن ثعلبة بن دعد يقال له قوقلا، حيث كان ممن يجيرون، كما كان زعيم الخزرج غنم بن عوف يسمى قوقلا. وكذلك كان حضرة سعد بن عبادة أيضا يلقب قوقلا، كما كان بنو سالم وبنو غنم وبنو عوف بن خزرج يدعون قواقلة. وكان رئيس بني عوف حضرة عبادة بن الصامت. شهد حضرة النعمان بن مالك بدرا وأحدا، واستشهد في أحد حيث قتله صفوان بن أمية. وفي رواية أخرى كان قد قتله أبان بن سعيد. لقد دفن حضرة النعمان بن مالك وحضرة مجزر بن زياد وحضرة عبادة بن الحسحاس في قبر واحد يوم أحد. كان حضرة النعمان بن مالك الأنصاري قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم في حين خروجه إلى أحد ومشاورته عبد الله بن أبي بن سلول: والله يا رسول الله لأدخلن الجنة. فقال له: بما؟ قال: بأني أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله وأني لا أفر من الزحف. قال: صدقت. فقتل يومئذ. وعن خالد بن أبي مالك الجعدي أنه وجد في كتاب أبيه رواية أن النعمان بن قوقل الأنصاري قال: أقسمت عليك يا رب أن لا تغيب الشمس حتى أطأ بعرجتي في الجنة. فاستشهد ذلك اليوم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد رأيته يطأ فيها وما به من عرج. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بخيبر بعدما افتتحوها، فقلت: يا رسول الله أسهم لي. فقال بعض بني سعيد بن العاص: لا تسهم له يا رسول الله. فقال أبو هريرة: هذا قاتل النعمان بن قوقل. فقال ابن سعيد بن العاص: وعجبا لوبر
تدلى علينا من قدوم ضأن ينعى علي قتل رجل مسلم أكرمه الله على يدي ولم يهني على يديه. وضأن جبل في منطقة التهامة، وهو أحد جبال الدوس قبيلة أبي هريرة. قال: فلا أدري أسهم له أم لم يسهم له. عن جابر أن النعمان بن قوقل جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أرأيت إن صليت المكتوبات وصمت رمضان وحرمت الحرام وحللت الحلال ولم أزد على ذلك شيئا، أأدخل الجنة؟ قال صلى الله عليه وسلم: نعم. قال: فوالله لا أزيد عليه شيئا. عن جابر رضي الله عنه قال: جاء النعمان بن قوقل يوم الجمعة ورسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب، فأمره أن يصلي ركعتين يتجوز فيهما. تحل هذه الرواية مسألة الركعتين قبل صلاة الجمعة. جاء حين كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب فأمره أن يصلي ركعتين، وينبغي أن تكون خفيفتين لأن الخطبة قد بدأت، فيجب أن تؤدي ركعتين بسرعة. ثم قال: إذا جاء أحدكم يوم الجمعة والإمام يخطب فليركع ركعتين وليتجوز فيهما. ثم الصحابي الذي سأتناول ذكره الآن هو خبيب بن عدي الأنصاري رضي الله عنه. كان من بني جحجبة بن كلفة بن الأوس. لما هاجر عمير بن أبي وقاص رضي الله عنه من مكة إلى المدينة، آخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين خبيب بن عدي رضي الله عنه. شهد خبيب بن عدي بدرا وقتل فيها حارث بن عامر. وكان عهد إليه الحفاظ على أمتعة المجاهدين في معركة بدر. وشارك وقعة الرجيع في 4 للهجرة، فأسره وزيد بن الدثنة المشركون، وانطلقوا بهما إلى مكة فباعوهما. فاشترى خبيبا بن الحارث بن عامر ليأخذوا منه ثأر أبيهم، لأن خبيبا كان قتل الحارث بن عامر يوم بدر. وقال ابن إسحاق: وابتاع خبيبا حجير بن أبي إيهاب التميمي حليف لبني الحارث، فابتاعه لعقبة بن الحارث ليقتله بأبيه. وقيل بأن عقبة بن الحارث اشترى خبيبا من بني النجار. وقيل أيضا اشترك في ابتياع خبيب فيما زعموا أبو إيهاب بن عزير وعكرمة بن أبي جهل والأخنس بن شريق وعبيدة بن حكيم بن الأوقص وأمية بن أبي عتبة وبنو الحضرمي وصفوان بن أمية بن خلف، وهم أبناء من قتل من المشركين يوم بدر، ودفعوه إلى عقبة بن الحارث فسجنه في داره. ورد تفصيل وقعة الرجيع في صحيح البخاري كالتالي: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 رهط سرية عينا، وأمر عليهم عاصم بن ثابت الأنصاري جد عاصم بن عمر بن الخطاب. فانطلقوا حتى إذا كانوا بالهدأ وهو بين عسفان ومكة، ذكروا لحي من هذيل يقال لهم بنو لحيان، فنفروا لهم قريبا من 200 رجل كلهم رام، فاقتصوا آثارهم حتى وجدوا مأكلهم تمرا تزودوه من المدينة.
أكل هؤلاء 10 تمرا تزودوه من المدينة ورموا نواته، فلما رأى النفر هذه النواة علموا أنها تمر المدينة، فقالوا هذا تمر يثرب، فاقتصوا آثارهم. فلما رآهم عاصم وأصحابه لجأوا إلى فدفد وأحاط بهم القوم، فقالوا لهم انزلوا وأعطونا بأيديكم ولكم العهد والميثاق ولا نقتل منكم أحدا. قال عاصم بن ثابت أمير السرية: أما أنا فوالله لا أنزل اليوم في ذمة كافر، اللهم أخبر عنا نبيك. فرموهم بالنبل فقتلوا عاصما في 7، فنزل إليهم 3 رهط بالعهد والميثاق، منهم خبيب الأنصاري وابن دثنة ورجل آخر. فلما استمكنوا منهم أطلقوا أوتار قسيهم فأوثقوهم. فقال الرجل الثالث: هذا أول الغدر، والله لا أصحبكم، إن لي في هؤلاء لأسوة، يريد القتل. فجرروه وعالجوه على أن يصحبهم فأبى، فقتلوه. فانطلقوا بخبيب وابن دثنة حتى باعوهما بمكة بعد وقعة بدر. فابتاع خبيبا بنو الحارث بن عامر بن نوفل بن عبد مناف، وكان خبيب هو قتل الحارث بن عامر يوم بدر، فلبث خبيب عندهم أسيرا. قال ابن شهاب: فأخبرني عبيد الله بن عياض أن بنت الحارث أخبرته أنهم حين اجتمعوا استعار منها موسى يستحد بها فأعرته. هذا أيضا حدث معروف جدا. فأخذ ابنا لي وأنا غافلة حين أتاه. قالت: فوجدته مجلسه على فخذه والموس بيده، ففزعت فزعة عرفها خبيب في وجهي، فقال: تخشين أن أقتله؟ ما كنت لأفعل ذلك، والله ما رأيت أسيرا قط خيرا من خبيب. ثم قالت: والله لقد وجدته يوما يأكل من قطف عنب في يده، وإنه لموثق في الحديد، وما بمكة من ثمر، وكانت تقول إنه لرزق من الله رزقه خبيبا. فلما خرجوا من الحرم ليقتلوه في الحل قال لهم خبيب: ذروني أركع ركعتين، فتركوه فركع ركعتين، ثم قال: لولا أن تظنوا أن ما بي جزع لطولتها. ثم دعا ربه قائلا: اللهم أحصهم عددا. ثم قرأ لي: ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي شق كان لله مصرعي، وذلك في ذات الإله، وأن يشاء يبارك على أوصال شلو ممزعي. قال العلامة ابن الحجر العسقلاني شارح صحيح البخاري في شرح هذا الحديث: دعا خبيب عند الاستشهاد: اللهم أحصهم عددا، وزاد في رواية: واقتلهم بددا ولا تبقي منهم أحدا. فقتله عقبة ابن الحارث بعد أن صلى ركعتين.
وفي رواية أخرى لصحيح البخاري قتله أبو سروعة، فكان خبيب هو سن الركعتين لكل امرئ مسلم قتل صبرا، فاستجاب الله لعاصم بن ثابت يوم أصيب، فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه خبرهم. فدعا عاصم بن ثابت الذي كان أمير الجماعة التي كان فيها خبيب، وقال: اللهم أخبر نبيك بما نحن فيه. فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بالخبر وبما لقيه هؤلاء من أذى. ولما أخبر ناس قريشا بأن عاصم قد قتل، بعثوا إليه جماعة منهم ليأتوا بجزء من جثته يعرف به أنه عاصم. وكان عاصم قد قتل أحد كبار قريش يوم بدر. فلما جاءوا إلى جثته أرسل الله سربا من الزنابير التي أظلت جثته، فلم يتمكنوا من الوصول إليها والتعرض لها وقطع شيء منها. ولما أرادوا قتل خبيب رضي الله عنه دعا ربه قائلا: اللهم ليس عندي ما أبلغ به سلامي رسولك صلى الله عليه وسلم، فبلغه سلامي من عندك. ولما تقدم خبيبا للقتل دعا مرة أخرى: اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا. وكان أحد المشركين يسمع دعاءه هذا فألقى نفسه على الأرض ذعرا. ولم تمضي سنة على دعائه حتى قضي على كل الذين اشتركوا في قتله، ولم يبقى منهم إلا الذي ألقى نفسه على الأرض عند سماع دعائه. وعن معاوية بن أبي سفيان: كنت موجودا مع أبي عندما دعا خبيب بهذا الدعاء، فلما سمع أبي دعاءه أراد أن يلقيني على الأرض، وهذا يعني أن آخرين أيضا كانوا موجودين عندها. وفي رواية أخرى عن عروة: كان من بين هؤلاء الموجودين عندها أبو إيهاب، أخنث بن شريق، عبيدة بن الحكيم، وأمية بن عتبة. وقال: جاء جبريل النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره بالحادث، فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بذلك. وقال الصحابة:
بينما النبي صلى الله عليه وسلم جالس بيننا ذات يوم إذ قال: وعليكم السلام يا خبيب، وأخبرنا أن قريشا قتلته. وهكذا بلغ الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم سلام خبيب. وقد ورد في شرح لصحيح البخاري: لما قتل خبيب رضي الله عنه حول المشركين وجهه إلى غير جهة القبلة، ولكنهم رأوا بعد قليل أنه تحول إلى القبلة ثانية، فحاولوا مرة أخرى أن يجعلوا وجهه إلى غير جهة القبلة، ولكنهم لم ينجحوا فتركوه على حاله. وفي رواية أن قريشا علقوا خبيبا بشجرة وقتلوه بتثقيب جسده بالرماح. وكان من بين هؤلاء المشركين الذين ارتكبوا هذا الظلم رجل اسمه سعيد بن عامر، وقد أسلم فيما بعد، وكان حتى زمن خلافة عمر رضي الله عنه كلما تذكر حادث قتل خبيب أغمي عليه. لا يزال عندي واقعات ومقتبسات أخرى عن خبيب، ولكني سوف أذكرها فيما بعد. أما الآن فأود أن أعلن أن قسم تاريخ الأحمدية في الجماعة قد فتح موقعه الخاص باللغتين الأردية والإنجليزية، وقد نشر فيه المواد المطبوعة من قبل الجماعة عن تاريخ الأحمدية ومختلف السير والسوانح، مثل سيرة المسيح الموعود عليه السلام، وخلفاء الأحمدية، وأصحاب أحمد، وشهداء الأحمدية، ودراويش القاديان، ودعاة الجماعة، وكتبا ومقالات عن سيرة الصلحاء الآخرين والصور التذكارية، وكل المجلدات المطبوعة حتى الآن عن تاريخ الجماعة، وتاريخ التنظيمات الفرعية في الجماعة، وتاريخ فروع الجماعة في مختلف البلاد والمدن، وبعضا من مخطوطات صلحاء الجماعة، وصورا لبعض التبركات وللقصاصات الهامة والنادرة من الجرائد والمجلات والمقالات التاريخية القيمة، وصورا لأهم مناسبات الجماعة ومباني الجماعة كالمساجد ومراكز الدعوة والمؤسسات المركزية ومراكز التعليم والمستشفيات والمستوصفات ودور الضيافة وغيرها. وقد قدموا تعريفا لها قدر المستطاع، كما وضعوا في الموقع الوثائق النادرة من برامج قناتنا MTA بفيديو عبر اليوتيوب، كما وضعوا في الموقع كل الأحداث الهامة في تاريخ الجماعة منذ تأسيسها حتى اليوم. فسوف أقوم بافتتاح هذا الموقع بعد صلاة الجمعة إن شاء الله. وهناك خبر مؤسف، وهو وفاة أحد دعاتنا القدامى السيد صفي الرحمن خورشيد ابن حكيم فضل الرحمن، حيث وافته المنية إثر صدمة قلبية في 16 من سبتمبر عن عمر يناهز 75 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. قد عمل المرحوم داعية في أفريقيا وفي أماكن أخرى، كما خدم مديرا لمطبعة نصرة آرت بريس. سوف أصلي عليه صلاة الغائب بعد الجمعة. كان المرحوم حفيدا من أمه لصحابي المسيح الموعود عليه السلام حضرة مولوي قدرة الله السنوري رضي الله عنه. كان والد المرحوم واقفا لحياته لخدمة الدين، حيث قدم الخدمات في أراضي جماعة في السند بأمر من حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه. تلقى المرحوم صفي الرحمن تعليمه الابتدائي في ربا، ثم إن أمه رأت رؤيا، وبناء على رؤياها التحق المرحوم بالجامعة الإسلامية الأحمدية في عام 1961، ونال شهادة الشاهد في 1970. كانت للمرحوم زوجان، وقد رزق من الأولى بنتا بينما لم تنجب الأخرى، واسم بنته روشن أراء، وهي زوجة السيد جميل أحمد وتقيم هنا في إنجلترا. بعد تخرجه من الجامعة عمل المرحوم صفي الرحمن في الدوائر المركزية للجماعة في ربوة بعض الوقت،
ثم عمل داعية في جكوال، حيث خدم هنالك الجماعة لعام مع حضرة حكيم عبد الله رضي الله عنه أحد صحابة المسيح الموعود عليه السلام. أوفد المرحوم إلى سيراليون للدعوة عام 1972. قال المرحوم: أوصاني حضرة الخليفة الثالث عندما ودعني أن أحب الأفارقة، فوعيت وصيته وعملت بها. ويحكي المرحوم واقعة نصرة الله له ويقول: ذات مرة سافرت برفقة أخ أحمدي أفريقي كبير السن إلى منطقة نائية في سيراليون من أجل الدعوة، سفرا طويلا مشيا على الأقدام وعبر السفينة، حتى عند المساء وصلنا إلى قرية بين الأدغال، وكان رئيس القرية غائبا عنها، فذهبنا إلى إمام القرية بحسب تقاليد القوم، ولكن الإمام رفض أن يسمع قولنا وأخرجنا من القرية، وكان الليل قريبا ولم يكن هناك مكان للمبيت، فعدنا أدراجنا، وكانت الغابة تبدأ بعد الخروج من القرية قليلا، وكانت أمواج البحر أو النهر تصل إلى تلك المنطقة. وبينما كنا نمشي قلقين حتى نادانا شخص من إحدى الجهات، وكان جالسا على مكان مرتفع، ثم إنه آوانا في كوخه. وبعد وقت يسير سمعنا أصواتا تنادينا، ولما اقتربوا منا قالوا: إن إمام القرية يقول لكم أن ترجعوا إليه، لأنه قد أصيب بصداع شديد منذ أن أخرجكم من القرية، وقد أمرنا باسترجاعكم لأنه يقول إن هذا الصداع بسببهم. فلما رجعنا جمع الإمام أهل القرية كلهم وقمنا بالدعوة بالليل، فانضم إلى الأحمدية حوالي 10 أو 12 شخصا. أما صداع الإمام فقمت برقيته بسورة الفاتحة فشفي بفضل الله تعالى، وهكذا هيأ الله تعالى لنا المبيت، بل قد آتانا البيعات أيضا. وفق الله تعالى المرحوم صفي الدين لإنشاء مطبعة للجماعة في سيراليون، وكان حضرة الخليفة الثالث قد أرسل مطبعة خاصة فاركبوها هناك، وكانت المطبعة لم تعمل بنجاح من قبل هنالك في تلك الأيام، ولكن المرحوم أدار المطبعة هنالك بنجاح، وكان حضرة الخليفة الثالث يثني عليه كثيرا بسبب نجاحه في أمر المطبعة. ثم إن المرحوم أوفد إلى نيجيريا، وهنالك أيضا أنشأ مطبعة للجماعة وأدارها بنجاح. وخلال تلك الفترة تعرض لحادث في المطبعة حيث قطعت إصبع له أثناء العمل، فداواها كثيرا لكن بدون جدوى. وعلم حضرة الخليفة الثالث بذلك، وكان في لندن في تلك الأيام على ما يبدو، فقال له: تعال إلى لندن من أجل العلاج، فجاء وتماثل للشفاء بفضل الله تعالى. وكان المرحوم في لندن قبيل إنشاء مطبعة الرقيم هنا في إنجلترا، فأمر حضرة الخليفة الرابع بالسعي لإنشاء المطبعة هنا، وجعله ضمن اللجنة التي شكلها حضرته لإنشاء المطبعة، وكان من أعضائها أيضا المرحومان مصطفى ثابت ومبارك أحمد ساقي. وهذه المطبعة تعمل هنا منذ ذلك الوقت حتى اليوم بفضل الله تعالى. وفق الله تعالى المرحوم لخدمة الدين في أفريقيا، سيراليون ونيجيريا ل17 عاما. ثم في عام 1988 أمره حضرة الخليفة الرابع أثناء جولته لإفريقيا بالذهاب إلى الكاميرون وإنشاء فرع الجماعة هناك. فبعد أن حصل على التأشيرة بصعوبة ذهب إلى الكاميرون وعمل هنالك شهرا، وهيأ الله له فرصة التبليغ أيضا، وأذيع حوار له على الإذاعة، ووفق الله إحدى العائلات بالبيعة أثناء جولته تلك. رجع المرحوم إلى باكستان في عام 1988، ثم عمل داعية في لاهور،
وكان المرحوم قد حضر الجلسات السنوية هنا عدة مرات، فكان يأتي ويخدم في مكتب السكرتير الخاص. ومنذ عام 1991 وفقه الله لخدمة الجماعة بصفة مدير مطبعة نصرة آرت بريس. مرض المرحوم منذ فترة إثر سكتة دماغية فتقاعد، رحمه الله وتغمده بمغفرته ورفع درجاته، وألهم بنته وزوجته الصبر والسلوان والهمة، آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله